حطها، حطها للشنطة هون، حطها. أمرك سيدي. سيدي من بعد إذنك قلت لي ذكرك مشان 5 مليون عملية زوجتي سيدي. 5 شو؟ ال5 ملايين مشان ساوي عملية لزوجتي سيدي. لك أنت أهبل، لك أنت عم تحكي عن 5 مليون مو عم 5 فرنجات. بس يا سيدي أنا صار لي 20 سنة عندك ومالي غير الله وأنت يا سيدي. لك خلص بقول لك، لا بقى تفتح السيرة. يلا روح انقلع، يلا. حاضر سيدي حاضر. 5 مليون. شو؟ بدك ما تواخذني معلمي، خطفت لك المدام، ما في قدامي غير الحل. ولك شو مجنون انت؟ ايه سيدي جنيت، لانه ما لقيت قدامي غير هذا الموضوع. الحقني قبل ما يقتلني. ولا كلمة، ها؟ ولا كلمة. طيب طيب، قديش المبلغ؟ 10 ملايين ليرة معلمي. ولك يا حيوان، امبارحة كانوا 5 ملايين صاروا 10. هيك 5 مليون تانيات بدي اهرب برات البلد. شو بدك تحقق معي انت؟ بدك مرتك ولا لا؟ طيب طيب، معناتها بتنفذ اللي بقول لك عليه. ال10 مليون بتحطهم بشنتاية سودا صغيرة ورا مكتبنا في شارع قليل لحدا يمر منه. بتحط الشنطة بنص الشارع وبتحمل حالك وبتمشي، ويا ويلك يا ويلك إذا بتلتفت يمين ولا شمال. ساعتها بدك تدعي الفاتحة وتقرا لها لمرتك. طيب طيب، لا تتصرف أي تصرف غلط. الساعة 12 بيكونوا المصاري عندك. وهذا عشمي فيك، الله معك. والله يا معلمتي طلع معلمي بيحبك كتير وبعت المصاري مثل ما اتفقنا. الله يخليكم لبعض. العمى شو هاد؟ اواعيكي؟ والله شكله معلمي مستقلع.